Le dessert اللي راهو داير حاله في تيك توك هو تحلية تركيه اسمها الكازان ديبي، واللي jamais داقو الذوق تاعو كيما البودينغ، يعني بين la crème dessert وال flan. في مقله نحط 3 مغارف كبار سكر ونخليه يذوب بلا ما نحركو، والنار لازم تكون قليله باش ما يتحرقش وما يوليش مر. من جهة اخرى في كاسرونه نفرغ 3 كيسان حليب، 2 مغارف كبار سكر، 2 مغارف كبار مايزينة المرجان، مغرفه كبيرة فرينه وصفار حبه بيض. ناخذ عطر الفانيليا تاع المرجان وندير قسم غرفة صغيره، ريحته روعه وتعطينا ريحه هايلة تاع la vanille. نحرك كلش فوق نار متوسطه حتى تعقد، نحيها من النار ونزيد لها مغرفه صغيرة زبدة ونحركها حتى تذوب. بعد ما تكرمل السكر نفرغ شوية la crème pâtissière ونخلط باش le caramel ينطلق، ومن بعد نزيد نفرغ من الفوق الباقي تاع la crème ونسقمها كامل من الفوق باش تجيني مستوية، ونزيد شوية pistache من الفوق، يعني درت كمية قليله même pas قيس 2 مغارف كبار، ونخليها شوية فوق النار باش تحمر من التحت، ومن بعد نحيها ونخليها تبرد. نقطعها بالطول ونبدا نروليها غير بشوية ب la spatule، ومن الفوق تقدروا تخلوها كيما راهي ولا زينوها بالمكسرات.